Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers étudiants, chères étudiantes, soyez les bienvenus. Nous, Inch'Allah, je vous le troisième chapitre. Le module, ou la matière, gestion des ressources humaines, intitulé Les relations humaines dans l'entreprise. Bien sûr, le chapitre Adam, il est subdivisé en deux parties. En premier lieu, on va voir la motivation, tahfiz, et en deuxième lieu, la communication interne. Yallah, on y va. La première partie, motivation. شنو هو لو رول دو لا موتيفاسيون؟ يعني شنو هو الدور اللي كتلعبو لا موتيفاسيون وسط المقاولة؟ لا موتيفاسيون بوس، يعني كتدفع هذاك لو بيرسونيل ا اجير دون لو سونس دي زوبجيكتيف دو لونتربريز، يعني كيمشي دون لو سونس، ما كيمشيش في الكونترير ديال لي زوبجيكتيف دو لونتربريز، مي كيمشي مع لي زوبجيكتيف دو لونتربريز اللي مفيكسيهم لا استراتيجي دو لونتربريز et garantit à cette dernière la bonne marche de ses affaires. يعني la motivation هي واحد الضمان بالنسبة للمقاولة اللي كتضمن لها la bonne marche، السير الجيد لهذيك les affaires de l'entreprise en question. Deuxièmement, facteur de la motivation. كاينين بزاف ديال لي فاكتور de la motivation وسط المقاولة. L'entreprise peut mettre en place de ces outils financiers، يعني كاينين وسائل مالية، salaire, les primes, participation aux résultats, bien sûr, et des outils non financiers, par exemple la récompense honorifique ou le développement d'un esprit de groupe par l'organisation de voyages. مثلا هاد الوسائل الغير مالية non financiers, ce sont des outils اللي كيكونوا par exemple كيعطيو واحد الاعتبار لو سالاريي وسط المقاولة، سواء كنعطيو انه يانيمي لينا واحد الصواغي، سواء انه كنعطيو باغ اكزومبل كان موتيفيو لو سالاريي انه يدوز واحد لو ستاج ولا واحد الفورماسيون. D'accord? Il faut reconnaître que la prise en compte des motivations a aussi des répercussions sur l'organisation du travail et la conception du commandement. باللي la motivation كتلعب يعني كتخاد بعين الاعتبار في هادوك لي ستيل دو كوموندمون. يعني la motivation تقدر تنقص وتقدر تزاد، ça dépend لي ستيل دو كوموندمون اللي هما 4 غادي نشوفوهم tout de suite. Mais avant, il faut connaître ou analyser théoriquement la relation entre l'homme et le travail. يعني طيلة العقود المنصرمة ظهروا عندنا بزاف ديال لي زيكول. La première école في l'organisation ولا في المانجمنت هي l'école classique اللي فيها تايلور، فايول، فورد et Weber. La deuxième école c'est l'école des relations humaines اللي فيها ستة ديال سوتور، كاين إلتون مايو، كاين هيرزبرغ، كاين كان باغ اكزومبل ماكغريغور ديال لا تيوري اكس اي يغريك. دونك كاينين بزاف. سيستيم سوسيو كاين ماسلو اي هيرزبرغ. تيوري ريسونت بيان سور سيستيم سوسيو راه داخله في ليكول دي ريلاسيون هيومان، وكاينه تيوري ريسونت اللي هي ليكارت، هو ليكارت. بيان سور كل ايكول اشنو قالت. باغ اكزومبل الا مشينا ليكول كلاسيك عطانا لي ديفيزيون دي طاش، مي كاين الهم الوحيد ديالو هو اكرواتر لا برودكتيفيتي، ما كيعيرش اهتمام لهاديك غولاسيون اونتر لوم اي لو طرافاي. داكشي علاش لا موتيفاسيون تقدر نقولوا هنا الي نول، ما كايناش اون موتيفاسيون. الصالير غتوصل واحد البيريود لو سالاريي ما غاديش يبقى موتيفي. داكشي علاش جات عندنا اولا جات لينا هذيك ليكول دي ريلاسيون هيومان، مدرسة العلاقات الاجتماعية، اللي من خلالها قالت لك نو il ne faut pas seulement accroître la productivité، يعني أننا نهتم l'accroissement de la productivité ديال الإنتاجية، mais également خصنا ناميليورو هذاك لو كليما سوسيال. D'accord? Et la motivation de personnel
en intégrant ces objectifs à ceux de l'entreprise. يعني كنديرو وين وين أو لا gagnant gagnant رابح رابح. خص نوريو لو سالاريي بلي هو كيربح اي او ميم طو حنا كنربحو، يعني ان العلاقة مبنية على المصالح. المصلحة ديال لو سالاريي انه يتطور يترقى يتزاد في لو نيفو ديالو، ايغالمون يتزاد في لو سالير، اي المقاولة عندها انها تحقق لي زوبجيكتيف ديالها، وان لو سالاريي يتابليكا ويكون يتونجاجا، يعني يلتزم بهادوك لي طاش اللي مفيكسيا l'entreprise انه يقوم بهم. Et la théorie récente bien sûr les cartes هو اللي جاب لنا management participatif، يعني خص هذاك لو سالاري انه يبارتيسيبي، انه يشارك في اتخاذ القرار. bien sûr خص تكون une forte implication du personnel، ما يكونش لو سالاريي انه يتحمل المسؤولية ويكون ملتزم. Donc les styles de commandement c'est le dernier point في la motivation. قلت لكم بلي كاينين 4 types ديال ستيل دو كوموندمون، يعني اي مقاولة كيفما كان نوعها ضروري غادي نلقاو واحد لو ستيل كاين فيها. داكوغ. لو بروميير ستيل يعني كيفاش كيتجيرا او كيفاش كنسيرو هادوك لي سالاري. واش كنعتمدو ان ستيل اوتوريتير ولا اوتوكراتيك؟ كيتسمى اوتوكراتيك اوتوريتير ولا اوتوكراتيك. هاد لو ستيل هذا كيتسمى ستيل السلطوي، يعني لو ستيل اي ديريكتيف، كيتسمى اوتوريتير ولا كيتسمى ايغالمون ديريكتيف، يعني كيعطيك دي زوردر، دير هادي، حط هادي، هز هادي، ما ديرش هادي، هكذا غدير هادي. دونك لو ماناجر ديسيد دو تو et impose une forte pression، يعني كيضغط. il ne consulte pas les subordonnés، ما كيستشرهمش. la hiérarchie est absolue et la communication est descendante، يعني la communication كتجي من الفوق لتحت صافي سدات مدام. le deuxième style c'est le style paternaliste. donc هاد le style هذا il est caractérisé par la motivation par récompense. يعني شنو؟ الماناجر كيتاخد دي ديسيزيون امبورطونت وكيخلي les employés et laisse les employés des décisions qui sont moins riches، يعني كيخلي ليهم واحد المجال فين انهم اش كنقول انهم يتخذوا هذوك القرارات اللي كيكونوا صغيره. سي كوم لو ستيل كيتسمى ايضا باترناليست ولا ديليغاتيف، يعني كيكون فيه التفويض. دابا باغ اكزومبل الا مشينا للجماعه او للمقاطعه او للبلديه كنلقاو باللي هذاك اللي كيكون في الحاله المدنيه كيسني ليك، وكتلقى في هذاك الكاشني بتفويض من رئيس الجماعه، يعني بتفويض، يعني فوض ليه الامر انه يسني بلاصتو، ولكن غير في الحاله المدنيه فاش كتكون باغ اكزومبل واحد الشهاده اللي كتكون وازنه ضروري ما يكونش فيها تفويض، خص ضروري رئيس الجماعه هو اللي يسني عليها. سي كوم لو ستيل باترناليست. ضروري كيكونوا دي سانكسيون et des récompenses، c'est-à-dire il a salarié دار خطأ راه كيتسانكسيونا، يعني كيتعاقب من خلال ان نروتيريو ليه واحد شويه من لو سالير ديالو، نقصوا ليه من السالير ديالو الى ما ذلك. و بيان سور الا دار هذيك لاطاش راه كنعطيو ان ريكومبونس، يعني كنعطيو دي بريم، كنعطيوه دي الخلاص ديال هذوك لي زور دو سوتيان باغ اكزومبل اللي دار. لو ترويزيام ستيل سي لو ستيل ديموكراتيك كوم سون لو لانديك، يعني كونسلتاتيف، يعني استشاري، يعني كناخدو بعين الاعتبار يعني شكون اللي كيديسيدي لا ديسيزيون فينال، يعني القرار النهائي كيكون بيد لو سوبيريور. داكشي اش قلت لكم هنا، لو سوبيريور برون لا ديسيزيون فينال، ولكن ماشي بحال لو ستيل اوتوريتير. هاد لو ستيل هذا الاولاني، هاد لو ستيل ديموكراتيك كيقول لهم اشنو بغيتو، اشنو خصكم، اشنو كاين، اشنو بان لكم، ولكن هو اللي كيقرر. اما الا كانوا كيقرروا معاه غادي ندخلوا في لو كاتريام ستيل اللي هو لو ستيل بارتيسيباتيف. يعني هاد لو ستيل هذا ماشي لو سوبيريور، يعني لو ديريكتور هو
الوحيد اللي كيتاخد القرار، وإنما كيتاخدوا معاه également les salariés. Il caractérise par l'établissement d'objectifs une participation des salariés aux décisions. يعني حتى les salariés كيشاركوا في اتخاذ القرارات. La deuxième partie ديال هذا الشابيتر هذا هي la communication interne. شنو هي la communication interne؟ كاينه la communication interne et externe، ولكن اللي كتهمنا في لي RH او لي gestion des ressources humaines هي la communication interne. و la communication interne شنو كتعني؟ هو واحد السيرورة، c'est un processus. Donc la communication interne est le processus de transmission، يعني انتقال او لا التواصل ديال لي زانفو، انتقال او التبادل. oui, transmission c'est تبادل ديال المعلومات، les informations. Il regroupe un ensemble d'actions de communication au sein de l'entreprise. فاش نقول لك au sein de l'entreprise داكشي علاش كنسميوها interne، يعني وسط المقاولة، à destination de ses salariés pour les informer sur la vie de l'entreprise et les sensibiliser aux enjeux du moment. يعني كتمكننا أننا نخبروا les collaborateurs ديالنا ولي salariés ديالنا أشنو كاين، يعني les enjeux du moment، شنو واقع. شنو هو le rôle ديال communication interne؟ bien sûr عندها un rôle social et informationnel simultanément في الآن ذاته. La communication interne est un outil de cohérence sociale، cohésion et cohérence sociale، يعني كتلحم كدير لنا واحد اللحمة أو واحد الانسجام اجتماعي وسط المقاولة. يعني كتخبر les salariés، elle informe les salariés de l'entreprise، كتسهل l'adhésion du personnel à la politique de l'entreprise. يعني فاش كنجيبو واحد لو سالاريي اللي هو جديد أو اللي يلاه كنخدموه، هذيك لا كومونيكاسيون دغيا كتخليه انه ينسجم لاديزيون، يعني دغيا كينسجم مع السياسه ديال المقاوله. انستور ان ديالوج سوسيال اي ليميت لي كونفلي، يعني الا كانت واحد لا كومونيكاسيون راه المقاوله ما غاديش يبقاو فيها دوك الخلافات او الشجارات اللي كيكونوا بين لي سالاريي. اي بيان سور بيرمي d'une meilleure coordination des actions de chacun، يعني كتكون واحد الانسجام، واحد الكورديناسيون، واحد التفاهم بين هادوك لي زاكسيون. يعني ما كنضربوش في العمل، كنوليو نتعاونوا. يعني لا كومونيكاسيون كتجمعنا اكثر ما كتفرقنا وسط المقاوله. Il permet aux salariés de s'exprimer directement et collectivement، يعني كتمكنو انه يعبر d'une manière يعني direct، يعني مباشره وجماعيه، par exemple la durée du travail et l'organisation du travail en général. Les formes de la communication interne عندنا جوج ديال لي فورم، soit كتكون عندنا une communication ascendante ou là une communication descendante. اشنو كنعنيو بلا communication par exemple descendante؟ la communication descendante يعني كتكون هذيك لا هيرارشي، يعني كتكون واحد التراتبيه. هادوك الناس اللي كيكونوا الفوق، يعني لو ديريكتور، لو باترون، لو جيرون، اللي كيكونوا الفوق هما اللي كيصيفطوا المعلومه لوبيراسيونيل لي سالاريي، يعني من الفوق لتحت. داكشي كنقولوا لها ديسوندون، تنازليه. اولا كتكون تصاعديه، داكوغ، يعني كتكون من لو سالاريي فاش كيكون عندهم ان بروبليم ولا واحد لومبان او لا محتاجين شي حاجه، كتنتقل من السالاريي لو سومي، يعني لو ديريكتور ولا لو جيرون، يعني كتسمى اسوندونت. بيان سور في لا كومونيكاسيون انترن كوم جي ديجا مونسيوني في لو دوزيام شابيتر، قلت لكم باللي في لي دومين وفاش وصلنا لا كومونيكاسيون قلت لكم كاينين بزاف ديال لي مويان وبزاف ديال لي سوبور اللي كنستعملوا في لا كومونيكاسيون انترن. Parmi les supports عندنا لي سوبور écrit، سواء كتكون عندنا نوت دو سيرفيس، يعني كتعطيك لي كونسيني دوني او سالاريي. كاين لافيشاج، داكوغ، كتكون فيه بحال هذاك الطابلو دافيشاج، كتكون فيه في دو لونتربريز سانديكال، كيكون فيه هذاك القانون الداخلي ريغلومون انتيريور، كونسين دو سيكوريتي، شنو خصك دير باش تحافظ على الصحه ديالك، boîte à idées, suggestion des salariés, كاين journal de l'entreprise،
اللي كيكون ريغوليير ولا hebdomadaire ولا كيكون mensuel. وكاين لي فغي داكوي اللي كيعطيك واحد ليستوريك ديال لونتربريز، يعني كيعطيك التاريخ ديال المقاولة. وكاين لو بيلون سوسيال. البيلون سوسيال يعني كيعطيك هذيك لا سيتوياسيون اكطويل ديال المقاولة. لو دوزيام تيب دو سيبور سي لو سيبور اورو، الشفهية. كاينه الكتابية، كاينه الشفهية، ريونيون، سواء كنديرو اجتماعات، سواء كنديرو دي سيمينار بحال نقولو بحال دي كونفيرونس، بحال المؤتمر ولكن كيكون صغير. سيمينار كيكون لو نومبر ريدوي. انفورماسيون اوتيل دو بروبليم بارتيكولير، اولا كتكون عندنا بريز دو بارول اون بوبليك. انفورماسيون دو بيرسونيل بار ان ديليغي دو بيرسونيل، يعني كنجمعوا بزاف ديال لي سالاريو كنقول لهم ها كيفاش غتخدموا، ها كيفاش، سورتو الا كانت اون طاش اللي هي جديده اولا واحد لاكتيفيتي اللي ما عمرنا ما درناها. كاينين بيان سور ابار ايكري اي اورو، يعني كتابيه وشفهيه. كاين اوديو فيزويل، سواء كنديروا فيديو كونفيرونس، سواء كنديروا واحد لو فيلم. اولا انفورماتيك بيان سور فاش كنديروا انترانيت. هذا الانترانيت غادي نشوفوها في التالي. الانترانيت سي اون ابليكاسيون اللي كنديروها وسط المقاوله، ومن خلالها كنتواصلوا فيها وكنتكونيكتوها كنشاطيو فيها. لي انستانس دو ريبريزونطاسيون بيرسونيل. دونك هذا سي لو ديرنيي بوين في هذا لو شابيتر. يعني شنو هما الممثلين ديال البيرسونيل ديال لي سالاريي وسط المقاوله. سوا غادي نلقاو كوميتي دونتربريز. هاد الكوميتي دونتربريز اللجنه ديال المقاوله ضروري خصها تكون، يعني gestion des œuvres sociales, instance d'information sur les problèmes économiques et sociaux de l'entreprise. هي اللي كتعطيك المشاكل الاقتصاديه والاجتماعيه ديال المقاوله. شنو مناش كتكون من شاف دو لونتربريز، élu du personnel délégué syndicaux، يعني هادوك المنتخبون اللي تنتخبوا من طرف لي سالاريي. يعني كنديروا انتخابات، كنرشحوا واحد وكنديروا لي ديليغي سانديكو. ديليغي دو بيرسونيل يعني المفوضين ديال لي سالاريي، من خلالهم كنعطيو الشكايات. يعني لي سالاريي كي هادوك الشكايات ديالهم كيوصلوهم لي ديليغي دو بيرسونيل، المفوضين، يعني هادوك اللي رشحناهم كيتسمى المفوض. ماشي مفوض قضائي ولكن غير اللي فوضوه لي سالاريي انهم يهضر عليهم. وكاين سيكسيون سانديكال دو لونتربريز، هذه النقابه، داكوغ، هذه ضروريه. exprimer les revendications, conduire les négociations, signer les conventions collectives. donc فاش كتكون النقابه، راه القانون كيحمي هاد النوع من، يعني من التجمع اللي ممكن ان اي مقاوله ضروري، ماشي من ضروري ولكن من حق لي سالاريي انهم يديروا النقابه ديالهم. كنلقاو النقابه ديال المحامين، النقابه ديال الاطباء، دو كتسموا ديليغي سانديكو ديزيني باغ لي سانديكا. دونك فوالا غروسو مودو لو شابيتر. كنضرب لكم موعد في الحلقه المجيه ان شاء الله. يا بيانتو، بون كوراج.